الله احمد وايام. طلع شلون خايف ايام. يلا يا بطل يلا. يلا يا ابطال يلا. والله لا برافو عليه لاول مرة. هلا هو لك لك يا عم عم يمسك له ايده، والله حنون عليه. ايهم بيموتني من كل شيء بيخاف. ايهم ماما ايومي. انا بدي اياه يتركه، خليه يعتمد على حاله. احمد احمد خلص اتركه اتركه. خليه ما يساعده. برافو. ايوه. يسكر الحبل الاجباري. يا روحي ما بعدك روح. الروح غالية يا اخي، ما عم يفلت الحبل من ايده. يلا ايوه. بتعرف ان هاي اللعبة بتخلي قلبه بيقوى؟ لكن هي كثير أول مهم. مرة لما لعبوها هذيك المرة لما كنا ايه. ما كانت هيك، ما كان كان شبك وهي ما صح. هون تحتهم فاضي بس مربطين مزبوط. مربطين بس انا نسيانين طاحين. انا عم اقول لهم ما تطلعوا لتحت، بس طلع لتحت بيصير يخاف. طلع قدامك بس، اعتبر ما في شيء، عم تمشي على الارض. شو يا بابا؟ انت يا حياتي. هلا بقى بده يشغل مخه وذكائه لحتى يعرف. طبعا لازم يمشي. يلا على هديك. يلا القط الحبل ونط. القطع. ايه ايه. يلا يا بطل. لا ايهم، ايهم عجبني. ايهم هيك معتمد على حاله. برافو برافو عليكم، برافو. يلا. عم يقول له لاخو ساعدني يا حبيبي. لا لحظة ايهومي يا برنس. ما بيرد. شو بدنا نفهمه؟ عمول مثل اخوك ايهم. يلا يلا نشوف. برافو عليك يا بطل. بس طلع فيني شو عملت مثله هيك، معمول هيك. والله برافو برافو ما شاء الله. ايوه هيك، هي بتقوي القلب هي اللعبة. لكن شطوره في إلها العاب خاصة فيها بدها تلعب، مو ميرو؟ ميرو عم تلعب هون. ميرو طلعي وين؟ طلعي ميرو وين عم تلعب؟ عم تتسلق هون. حياتي مو لعمرها. ايوه هلا يلا ها قربوا يخلصوا المهمات. يلا يلا حبيباتي يلا يلا يا ابطال يا حلوين، اشربوا الحليب بالصحة والقوة. اسألوا الطبيب. يلا برافو برافو. ها قربتوا تخلصوا، قربتوا تخلصوا. يلا يلا. هاي راح تكون هون هيك، بيرجعوا للنقطة اللي بلشوا فيها. هاي كلها اجتازوها الابطال، شايفين؟ يلا حبيباتي يلا. اسرع اسرع يا بابا، اسرع اسرع، ما عجبتني. بدي اطلع العب انا، شهوني العب. والله انا اشتريت يا ماما. لك حضانة، حضانة الطابة. ايوه حضانة وبروم. يلا ايوه يا ماما، حضانة الطابة وبروم. احمد يا ماما حتلبكوا هيك. ايوه حضنها حضنها، لا تخاف. لبك. والله اشتهيت انا اطلع بهدول الالعاب، ما اشتهيت العب فيهم ريتشو. اي والله. على فكرة في صار هيك مغامرات. البولينج، بحب البولينج. تذكري لما لعبناها اخر مرة بلبنان، ما رجعنا لعبناها. كان عندنا كليب اغنية دمي رومانسي. كيف ما رجعنا لعبناها؟ ما رجعنا لعبنا بولينج. نحن ما رحنا على نفس المكان. ايه بس انه من ايام. ايه. برافو، يلا. يلا. برافو. برافو يا ماما. يلا حبيبي يلا. لا بدك تنط. يلا ايهومي. انت ناطرة اخواتك، انت عم تتسلقي هون؟ ها؟ يلا هلا بينزلوا يا ماما. والله عطتهم قوة قلب هاللعبة، كثير انبسطوا، صار عندهم عزم اكثر، انبسطت كثير انا. والله طلعوا طويلة. ها شوفوا من هنيك نزلوا اول شيء الحبل، راحوا هيك هيك اجيك يعني طويلة وكبيرة. فهلا بينزلوا من هون، هلا بنقول لهم برافو عليكم يا ابطال ونشجعهم هيك. لسه هاي اول مرة على فكرة بيلعبوا هاي اللعبة. نبطل ما فينا ندخل لهون، انه لعبوها قبل بمرة بس ما كان هيك تحتهم فاضي. طلع هاي شو اسمه السكك. تعي يا ماما، تعال شوف، تعال يا بطل يا الخارق انت. ايه وين اعطي البطل اخوك؟ ما بيأثر، وينه؟ خليه يلبس. تعال يا ماما تعال، خليه الابطال انا. والله برافو عليكم. شو اي وحده؟ بوس يا ماما البوس. ايومه برافو. هات لشوف كفك. برافو يا بطل، يلا بوس يا ماما تعال. ايوه بس خلينا نكفي العاب. انبسطتوا فيها؟ كثير صعبة. لا ماما بس حلوة وصعبة، بس انت تستاهل. معلش. لك وين عم تمشي بدون بيكونوا سهلين يا ماما. برافو عليكم، دول الابطال. يبشني عليكم يبشني. ست ميلا صار دورها حتى تلعب، يبشني الكيلي. يي يي ضربت حالها هون. تفضل. اي لعبة؟ والله